معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif et coach mental certifié. Au football, tout est compliqué par la présence de l'équipe adverse. Alors, il faut l'expliquer dès leur jeune âge. اليوم غادي نتكلموا على الفئة العمرية ديال 13 سنة لي U13. دائما النمو الطفل والطفلة ثابت في 5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. تقريبا الطفل في العمر هذا الطول ديالو كيكون 1.47 متر. هناك فئة كتكون فيها 1.61 سنتيمتر وفئة قصيرة 1.34 متر. هادشي كيكون عادي. أما بالنسبة للعظام والعضلات فالعظام هناك دائما الهشاشة وبداية تكوين العضلات وخصوصا في السفلي للجسم أي الرجلين والفخذين. هنا الطفل كيكمل التطور ديالو في التوافق العضلي بحيث كيولي احسن في الرشاقه، السرعه الحركيه، سرعه رد الفعل وقوه التحمل. اما في كل ما هو تقني فكنخدموا مع الطفل لا كوندويت، لا باس، لو دريبل، لا فانت، لا فراب بما فيها لو تير اي لا فولي وكذلك لو كونترول اي لونشينمون. وما كنساوش كل ما هو بسيكوموتريسيتي اي كورديناسيون، واهم حاجه فيهم هو لا جونغلوري اي لي زيشيل. وما هو جديد الان هو اخذ اساسيات الدفاع باضافه تمارين تكتيكيه من السهله الى الصعبه. اما فيما يخص اللعب والملعب هاد الفئه كيلعبوا لو فوتبول اويت، ولكن كاينين بعض المرات شي جمعيات او شي نوادي كيلعبوهم لو فوتبول ا11. من الاحسن يبداو في لو فوتبول اويت باش يعرفوا المراكز، يعرفوا كيفاش يهاجموا، كيفاش يدافعوا، يتعلموا يلعبوا في المساحات. خصو يعرف عند فقدان الكره اش يدير، عند منين كتكون عنده الكره كيفاش كنلعبوا جماعيا، منين عاوتاني ما كتكونش عنده الكره كيفاش يتعلم بدايات الدفاع بما فيه يسمى ب لو كادراج اي لا كوفرتور. باش نخدموا هادشي كل ما هو تقني وتعلم اللعب في الملعب ديال الفوتبول اويت، خصنا الطفل نكونوا كنعرفوا المستوى الدراسي ديالو، المستوى العائلي، نقاط القوة، نقاط الضعف. علاش؟ باش نعطيوه التمارين الملائمة من السهلة الى الصعبة. وكذلك خصنا نعلموه باش يكون التركيز ديالو على اللعب مع الزميل ديالو في المسافات القريبة والمسافات البعيدة. وكذلك كنعطيوه الطرق ديال الهجمات الجماعية واللعب الجماعي. هنا كنشاركوا معنا الآباء والأولياء لأنها مرحلة إعطاء بعض القيم، أولا ديال القيم الأبوية وكذلك القيم ديال النادي اللي كتساعد الطفل في التكوين ديالو. وكذلك كنزيدوا التشجيع والتصفيق وعدم انفعال الآباء والأولياء أثناء المقابلات اللي كيتفرجوا فيها. هادشي تيخلي الطفل ديال 13 سنة ما كيبقاش أناني، أي تيولي لا فان دو ليغوسنتريزم، تيلعب مع المجموعة، تيبغي ياخد التعليمات من عند المدرب، تيبغي يتلقن التقنيات الفردية والجماعية. وكنبداو نوجدوا في لاعب مستقبلي للفريق في كل ما هو تقني فردي وجماعي، وكذلك بداية تكوين الطفل اللاعب المبتدئ. المؤطر خصو يبقى غادي على نفس المنهاج وهو تحضير الحصص ديالو مع تحسين التمارين، لأن الطفل تزيد الجهد ديالو وكتزيد المساحات العمل، أي مدة العمل كتكون أطول. لذا كنصح أنا باش نخدموا ان ترافاي دوندورونس كاباسيتي افيك بالون. كل لاعب بالكرة ديالو والمؤطر يشاركوا في التمارين، يوريه التمرين ويصحح ليه ومن بعدها ينوه بالجهد ويشكر. الحصة ما كتجاوزش ساعة و30 دقيقة وكتكون متنوعة، والمضمون ديالها كيكون عبارة على ورشات تقنية فيها لا كوندويت، لا باس، لا فانت، وورشات تكتيكية يا إما كتكون دفاعية أو هجومية. الدفاعية نقدروا ناخدو لو 1 كونتر 1، لو 1 كونتر 2 أو لو 2 كونتر 2 devant لو بوت، يعني أمام المرمى. وأخيرا مين كنقربوا نسالو الحصة كنشدو هادشي كامل وكنطبقوه في لو تيران دو فوتبول اويت، واقع كرة القدم المناسبة لهم. هنا غادي تبان لكم في اليمين ديالي حصة نموذجية ممكن تاخذ منها أو تصوب
كمدرب الحصه ديالك. وكذلك خصنا نقولوا بان اي مدرب لهذه الفئه ديال لي U13 خصها تكون عنده اون بلانيفيكاسيون انويل او اون بروغراماسيون انويل واجبه عليه، حيت كندخلوا في واحد العهد ديال تو سكي تكنيكو تاكتيك، اي لو كادراج اي لا كوفرتور. خص الطفل خصو يتعلم كيفاش يدافع. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. وهاد لا كابسول 4 هي نهايه مرحله مدرسه كره القدم، وهنا كندخلوا الطفل اللي كيولي لاعب الفئات العمريه. كان معكم احسان غندي، اتري بيانتو.